Cette exposition est organisée au Musée de l'Enfant pour la civilisation et la créativité depuis janvier et jusqu'à février 2013. Ensuite, elle va se déplacer parmi les gouvernorats jusqu'à juin 2013. Cette exposition est parrainée par le Centre culturel français, l'Académie de la recherche scientifique, ainsi que le Programme des recherches, du développement et de la créativité. On va savoir plus sur l'exposition à travers cet épisode. Bien, je suis très heureux d'être cet après-midi au Musée de l'Enfant qui est derrière nous. Nous avons inauguré une exposition qui vient de France, que nous avons organisée en partenariat avec le musée et l'Académie des sciences d'Égypte. C'est une exposition qui est de vulgarisation scientifique, c'est-à-dire qui permet aux enfants et aux adolescents d'appréhender la science. La science est normalement quelque chose d'assez fermé et de compliqué. Et donc à travers cette exposition, comme d'ailleurs tout ce qui est présenté au musée, l'idée c'est de montrer aux jeunes que la science est quelque chose d'abordable et de compréhensible. Et le sujet de l'exposition que l'Institut français d'Égypte a emmené ici et qui va circuler dans 5 gouvernorats, c'est le développement durable. Donc c'est un sujet qui nous concerne tous, c'est comment continuer à vivre sur cette terre dont les ressources sont limitées. La particularité de cette exposition, et c'est d'ailleurs emblématique de ce qu'est la science, c'est qu'elle n'apporte pas de réponse toute faite, elle pose beaucoup de questions. C'est une approche très française de la science. C'est-à-dire on n'a pas toutes les réponses et on essaye ensemble de les trouver. La coopération entre la France et l'Égypte en matière scientifique est assez importante. C'est une illustration, mais nous avions organisé il y a 2 ans une année franco-égyptienne de la science. L'année dernière, en 2012, c'était une année européenne, euro-égyptienne de la science. Donc on essaye de monter beaucoup de projets et moi je suis vraiment très heureux de l'accueil qui a été fait à cette exposition aujourd'hui. الحقيقة احنا النهاردة في متحف الطفل للإبداع والحضارة. هو متحف جميل جدا موجود في وسط القاهرة، بترعاه جمعية أهلية لا تهدف للربح، والهدف منها هنا ان يكون يتعرفوا على كل ما هو جديد في العلم، وموجود في أقسام كتيرة، والأكاديمية بتدعم هذا المتحف من خلال بروتوكول تعاون. الهدف من هذا التعاون هو ان يكون في عندنا إمكانية للتنفيذ البرامج اللي ممكن تساعد الطفل على الثقافة العلمية، وتعلمه ايه الجديد في البحث العلمي، وتعلمه ازاي يبدع وازاي ان هو يفكر بتفكير منطق علمي جيد. والنهارده النشاط اللي احنا موجودين على اساسه في هذا المتحف هو التعاون ما بين مصر وفرنسا، معرض متنقل باللغة العربية والفرنسية. هدفه ان بيدرب مدرسين وبيدرب الطلاب على استخدام التنمية او معرفة التنمية المستدامة باحدث ما هو موجود في التكنولوجيات المختلفة، سواء في الطاقة الجديدة او متجددة، او في استخدام الروبوت عشان يقدر يعمل المواضيع، يقدر يحرك ويفكر. الحقيقة النشاط جميل وكله هاندز وورك، يعني بيحط ايده على العمل ويشتغل بيه. وفي نفس الوقت احنا مش بنفكر ان نعمل هذا المعرض داخل القاهرة بس، احنا عملناه متنقل عشان ان شاء الله هينتقل بعد ما يقعد هنا لمدة شهر، هينتقل الى الاقاليم المختلفة في المراكز الاقليمية اللي تابعة للاكاديمية، زي المركز الاقليمي بتاعنا في سوهاج، والمركز الاقليمي بتاعنا في الوادي الجديد وطنطا والاسماعيلية، بحيث ان احنا ندي فرصة لاولادنا اللي موجودين في الاقاليم انهم ما يكونوش محرومين من فرص جميلة زي دي ويقدروا يستمتعوا بيها هم. احنا في المستقبل برضو لينا تعاون قوي جدا مع مكتبة الاسكندرية ومركز التراث الحضاري.
لعمل منظومات جديده باستخدام الافلام ثلاثيه الابعاد وبنسميها الساينس راما، عشان يبدا اطفالنا يتعلموا اكتر ويستفيدوا اكتر، لان هو الهدف الرئيسي من هذا الموضوع هو ان احنا نخلق الجيل ده يكون بيحب العلم وبيستفيد منه، ويقدر ان شاء الله ان هو يعني يبقى احسن واحسن في المستقبل. ادعو كل المصريين، ادعو كل الاسر المصريه واطفالنا ان هم يجيبوا اولادهم هنا يشوفوا هذا الابداع الجميل، هذا المركز الحضاري الرائع، ويخلي اولادهم يستمتعوا بيوم جميل يقضوا فيه وقت حلو، يمد ايديهم على كل شيء ويتعلموا، لان اذا احنا ما علمناش اولادنا جيلنا اللي جاي هو اللي هيشيلنا، ومحتاجين فعلا اولادنا يتعلموا هذا الكلام. النهارده اللي بنحتفل بيه هذا المعرض اللي بيقام بالتعاون مع بين مركز الطفل حضاره الابداع واكاديميه البحث العلمي والسفاره الفرنسيه بالقاهره. هو معرض جاي من فرنسا من خلال تجارب علميه بتعرف الاطفال من خلالها على كوكب الارض ومحتوياته. كمان في النهايه بنخلص الى ان كيف نحمي هذا الكوكب، ومن خلال مجموعه من التجارب العلميه اللي بيقوم بها الاطفال انفسهم، وبيثبتوا من خلالها ازاي نستفيد من ثروات الارض، وكمان كيفيه الحفاظ على هذه الثروات للاجيال القادمه. هذا المعرض ايضا بيصاحبه مجموعه من الانشطه المصاحبه له، زي نشاط كلنا باحثون، وهي مجموعه من الانشطه اللي بتقدم للمدرسين العلوم في المدارس، ومن خلالها يقدروا ينموا الثقافه العلميه لدى الاطفال لزرع جيل جديد من الباحثين العلميين، والتاكيد على البحث العلمي في المرحله المستقبليه، لان ده هدف مصر المستقبلي اللي احنا بنحاول نكون رؤيه اطفال لهم خلفيه علميه وانه يكونوا باحثي المستقبل. هذا بالاضافه الى مجموعه من الانشطه المصاحبه لهذا المهرجان من خلال برامج الكالتراما وبرامج متميزه في مجال التثقيف العلمي والتربيه العلميه للاطفال من خلال برامج متحفيه متميزه.
هبة المسيري، منسقة الزيارات بوحدة العلاقات العامة في مركز توثيق التراث الحضاري والطبيعي التابع لمكتبة اسكندرية ومدعم من وزارة الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات. المركز بدأ من حوالي 12 سنة، وكان هدفه الأساسي هو توثيق أو إن هو يبقى أول مركز يقوم بتوثيق التراث المصري بكل أشكاله وأنواعه، المصري طبعا التراث المصري. فلحد دلوقتي احنا يمكن شغالين في أكتر من 18-19 مشروع، منها أنواع التراث كلها الموجودة في مصر زي تراث الفولكلور، التراث الحضاري، التراث الطبيعي، التراث الأثري، التراث المعماري، تراث الصور القديمة عن مصر، تراث القبطي الإسلامي وهكذا. وطبعا بنتعاون فيه مع منظمات يعني محلية أو عالمية للتوثيق، أو احنا نعمل مشاركة أو بروتوكولات ما بيننا وما بينهم لتوثيق هذا التراث. يمكن يعني المشاريع دي ابتدت وما زالت موجودة، مفيش منها أي مشروع وقف، وده الكم يعني المعلومات الموجودة طبعا